مرحبا بكم. وأخيرا جمال الغندور الخبير في التحكيم يدلو بدلوه في مباراة الجزائر ونيجيريا، ويقول أن ضربة الجزاء صحيحة 100% للمنتخب الجزائري. نخليكم مع الفيديو وما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحالات التحكيمية لمباراة الجزائر مع نيجيريا في الدور ربع النهائي لكأس افريقيا لكرة القدم. المباراة أدارها عيسى سي من السنغال، وكان على الفار بيير أتشو من الجابون. دقيقة 13 وأهم حالة في المباراة، ركلة جزاء لم تحتسب لصالح الجزائر بعد لمسة يد داخل منطقة الجزاء. بالفعل الكرة لمست ركبة اللاعب أو فخذ اللاعب، ولكنها لم تغير اتجاهها بشكل كامل، وبالتالي يد اللاعب كانت في وضع غير طبيعي ويجب احتساب ركلة جزاء. في الدقيقة 26 سقوط مهاجم نيجيريا بعد احتكاكه بالمدافع الجزائري الذي نجح في الوصول إلى الكرة ولعب الكرة، وبالتالي القرار الصحيح لا توجد ركلة جزاء، استمرار اللعب كان قرارا صحيحا. في الدقيقة 30 كان هناك شك في عبور الكرة لخط المرمى وهدف لصالح نيجيريا، ولكن الإعادة بيّنت أن الكرة لم تعبر بكامل محيطها، وبالتالي لا يوجد هدف واستمرار اللعب كان القرار الصحيح. الدقيقة 62 هناك اشتباك حدث بين لاعبين، لاعب من الجزائر رقم 15 وأحد لاعبي نيجيريا رقم 2. الحكم يكتفي بإنذار لاعب الجزائر فقط، وفي هذه الحالة كان يجب أيضا إنذار اللاعب النيجيري. لقطة المباراة كانت في الدقيقة الثالثة، وفيها سقط الحكم المساعد الثاني بعد منافسة كانت بين لاعبين من كل من الجزائر ونيجيريا، ولكن الحكم في النهاية اصطدم به اللاعبان وسقط فوقهما، وكانت هذه لقطة المباراة. في الأخير على بالكم لو كان عطانا ضربة الجزاء هذيك وسجلناها، كانت المعطيات كامل تتغير تاع المقابلة. يعني تكون نفسية مليحة، مش معناها ينحلك ضربة جزاء ويزيد مدلك 3 أو 4 بطاقات صفراء، يعني يحطمك. كيفاش راح تلعب؟ يعني تولي الفريق المنافس يلعب وانت تلعب متعصب، أكيد راح تخسر. ليسونسيال في الأخير ما تنساوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو.